بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين। मरकद मुनव्वरा बाबा साईं नूर खान मरहूम व मग़फ़ूर मजज़ूब। तारीख़ वफ़ात 9 फरवरी 1971। रहमतुल्लाहि अलैहि रहमतन वासिआ।